فاكرين مسلسل وينزداي؟ هو المسلسل اللي نزل من 3 سنين وكسر الدنيا، نزل منه اول 4 حلقات من الموسم الثاني الشهر ده، وال4 حلقات التانيين هينزلوا الشهر اللي جاي. بس يا ترى نفس مستوى الموسم الاول ولا لا؟ بص، هو صعب جدا تحكم على مسلسل من مجرد ما تشوف النص الاولاني بس، فانا هقارنه بالنص الاولاني للموسم الاول. بس قبل اي حاجه لازم نتكلم على طريقه تسويق المسلسل. بصراحه يا جماعه، فكره انك تقسم بارت 1 وبارت 2، نتفليكس بقى لها سنتين 3 ماشيه على الحوار ده، وبصراحه بوظ معظم المسلسلات. طبعا هو بيعملوا الحوار ده عشان بدل ما تشترك شهر تشترك شهرين. هو على راس طبعا انك تعمل كده عشان عايز تكسب، بس مش على حساب متعتي في المشاهده. لان بصراحه تجربه النص الاول من الموسم الثاني وينزداي كابوس، وظلم المسلسل. لان حتى لو المسلسل عنده حاجه يقدمها في النص الثاني فهو قفلني في النص الاولاني. عارفين المشكله في ايه؟ ان ال4 حلقات اللي نزلوا دول بيعاملوني كاني لسه مخلص المسلسل السنه اللي فاتت، وده مش حقيقي. المسلسل ده نزل من 3 سنين، 3 سنين مش رقم قليل يا جماعه. يعني انت المفروض تعملي حاجه تستحق الانتظار ده. 3 سنين كتير. انتوا مين؟ دي ماشيه مع ده، وده رايح مع دي، ودي الشريره، وده الوحش، خلي بالك وبتاع. اقل حاجه كواحد طبيعي جدا بيتفرج مليت. وبعدين مش هنضحك على نفسنا برضو، الموسم الاول ما كانش تحفه فنيه يعني. كان احلى حاجه فيه وينزداي ذات نفسها. ثانيه واحده، وينزداي وذا هاند، الايد دي يا جدعان عظيمه، من افضل الحاجات اللي في المسلسل. في النهايه احنا لسه في انتظار ال4 حلقات التانيين اللي هينزلوا في الشهر الجاي، ونقيم بقى المسلسل صح. بس انا بصراحه ما اشتريتش، ونصيحتي ليكم ما تتفرجوش على ال4 حلقات دولت، واستنوا ال4 حلقات اللي هينزلوا الشهر الجاي وتتفرجوا عليه 8 حلقات مره واحده. وبس كده، اكتبوا لي رايكم في الكومنتات. سلام.